السلام عليكم، كي دايرين اخواتاتي احباباتي؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ونتمنى لكم الخير والسعادة وكل ما تمنيتوا في حياتكم ان شاء الله. كنشكركم وكنشكركم على الكومنتيرات الزوينين اللي كتقولوا في حقي. الله يكبر بكم والله يجازيكم والله يعطيكم الخير. كلشي كنشوفوا، وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم ليا وحبكم ليا والثقة ديالكم فيا. الله يجعل ربي يحن عليكم ويسر اموركم ويحفظ لكم وليداتكم ويعطيكم كل ما تمنيتوا في حياتكم. والثقة ديالكم فيا غادية وكتزيدني واحد الطاقة وواحد الحيوية. وحلفت لكم من داك النهار، قلت لكم حياتي كاملة ان شاء الله غادي نبقى نشاركها معكم، لحقاش ندمت علاش الفايت ما عمرني شاركت معكم، ما عمرني يعني كان ديما عندي تخوف وعندي هذا. ولاني من نهار عاودت لكم المشكل حسيت بكم حنيتوا فيا وحسيتوا بيا، وتبارك الله الكومونتيرات اللي كيزيدوا فيا واحد الطاقة وتزيدوني كلام طيب. الله يعطيكم الخير، والله نتمنى لكم الخير والسعادة والنجاح لوليداتكم ولحياتكم ان شاء الله. الله يكبر بكم، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. الله يعطيكم كل ما تمنيتوا في حياتكم، يعطيكم الجنة يا ربي، والله يحفظ لكم وليداتكم ويخلي لكم صحيحتكم. اليوم الخواتات الحبابات صافي راني ساليت، كانت واحد المناسبة عند بنت اختي، صافي راني وصلت وليداتي دخلتهم المدرسة في الداخل في ولاد برحيل. دابا انا برحيليه رودانيه ان شاء الله بالصحة والسلامة. وصافي وصلت وليداتي الحمد لله. حضرت لبنت اختي حيت اختي قريبه ليا، بيناتنا غير جوج ديور الحمد لله، بعدا نفست عليا شوية الحمد لله. وصافي جيت دابا باش ندير الرحيل ديالي. صافي راه غتبان لكم الكوزينة راه خوات، قلت ولاني واخا خوات ضروري عندي الكوموندات تبارك الله وصل عند بيتي، ثقتكم فيا زادتني القدام وما حسيتش بهذا المشكل اللي عندي ديال راجلي، ما حسيتش بالفراغ، ما حسيتش الحمد لله. الثقة ديالكم فيا خدامه معمرها راسي، يعني الحمد لله لا وقتي ولا جيبي ولا الحمد لله ما جاتش فيا ديك الدقة تنحس بان عندي مشكل كبير. ومازال غنشاركو معكم حتى يجي راجلي ان شاء الله يعفو عليه الله ويجي ونشارك معكم المشكل هذا اللي فيه انا دابا، اللي قلت لكم واحد 4 شهور اللي عانيت فيه وما قلتهاش لكم، ودابا يلاه رجعتو فيا واحد الطاقة والله العظيم الحمد لله. اللهم لك الحمد، الله يعطيكم الخير. اليوم راه واخا ماشية، راه قلت لكم الدار كاملة مهزوزة الحمد لله، مدايره معاهم الكاميون ان شاء الله هاد اليومين، ولاني عندي الكوموندات ما قدرتش ما نكملش الخدمة ديالي، راني مكملة الخدمة ديالي غادية مزيان الحمد لله بحبكم وبكلامكم الطيب والشجاعة ديالكم هي اللي زايداني القدام. راني ما حاسه حتى شي حاجة من نهار درت داك الفيديو لهنا الحمد لله، تنفست الحمد لله. الله يعطيكم الخير. اليوم جبت لكم واحد املو بمناسبة الدخول المدرسي لوليداتكم، صحي ومقوي وزوين وعليه واحد الطلب كثير وتبارك الله. الناس ديال برا ولا هذا تبارك الله تاع المغرب عليهم واحد الطلب كثير تبارك الله، وصحي ومقوي. ولاني غتسمحوا لي كيما جاكم الفيديو حيت بوحدي ولادي خليتهم صافي، انا دابا غير بوحدي كنصور. غادي نوريكم المنتوجات. شحال درت؟ 5 كيلو ديال اللوز، 5 كيلو ديال الكاوكاو، و2 كيلو ديال الجنجلان، ورابعه ديال القرفه. غنوريكم دابا هادشي، والعسل ديال الليمون باش نحلي، وزيت العود هو باش غادي نخلطو ان شاء الله. ها هو انا غنوريكم دابا المنتوجات وغادي نحمرهم في الفران. راني درت الفران ديالي راه سخن باش نحمرهم ونديهم عند العطار باش نطحنوا الاملو ديالنا، وغتشوفوا الماكينة اللي غنطحنوا فيها املو والطريقة وكل شيء. بالنسبة للناس ديال البلايه هنايا اللي في مدينة العيون، راه غنوريكم هاد العطار الله يعمرها دار، راه هو اللي كنتصارف معاه، هو من نهار بديت المشروع ديالي وانا معاه الله يعمرها دار الحمد لله. اللي خاصني تيقوم بها حتى دابا غادي نتحول، راه سلعتي تجي حتى لعندي، كلشي الحمد لله متوفر. يعني الا لقيت واحد ال client وبحال دابا هو والحمد لله خدام معايا مزيان، كيقولوا لي الناس راه غتمشي للداخل راه كاين العطار، لا يعني هو اللي خاصني اصلا عنده transport كيمشي لديك البلاد، هو حدانا نيت. صافي راني مع واحد الانسان تيصيفط لي شغلي كامل ما نحتاجش نبدلو. ونوريكم دابا، ولكن سمحوا لي ما عرفت كي غنوريكم غير اللوز وداك الشيء. هنا الاخواتات عندي هنا 5 كيلو ديال اللوز، ها هي 5 كيلو ديال اللوز. عندي هنا 5 كيلو ديال الكاوكاو، الكاوكاو البلدي. راني نقيتو ها هو، وغادي نحمرو. وهنا خواتاتي عندي 2 كيلو ديال الجنجلان. الجنجلان حتى هو منقي، مغسول ومنقي، 2 كيلو. وعندي الزيت العود وعندي العسل. بالنسبة للقرفه الخواتات غندير رابعه ديال القرفه في هاد الكمية. الا كنت مديره قل غندير قل، بحال درت 2 كيلو ونص، 2 كيلو ونص، 2 كيلو ونص، غادي ندير نص رابعه، على حقاش هاد القرفه تتعطيه واحد التنسيمه يا سلام اخواتاتي، والله تتعطيه واحد التنسيمه يا سلام. بسم الله. غادي نبدا باللوز. الفران ديالنا راه سخون، كتشوفوا الخواتات. بسم الله. غادي نبدا نحمر ونكمل معكم الفيديو من بعد ما درت اللوز يتحمر، وغادي نكمل. بالنسبة للناس اللي غنشكرهم بزاف، اللي تيقتهم فيا، اللي تبارك الله العشوب ديال بومزوي والمصران والمعده كان عليه واحد الطلب كثير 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 كثير، تبارك الله وصلنا على النبي. تصوروا البانيو ما كيدوش ليا سيمانه، ما شاء الله. والله يعطيكم الخير على الثقة ديالكم فيا، والله يعطيكم الخير على الكلام الطيب اللي كتشكروني به. اخالتي حنان الله يرحم والديك، الله يسهل عليك، راه حنا تشافينا، راه كنا مرض، راكم عرفتوا بومزوي والمرض ديالو شحال صعيب. الحمد لله هادو هما العشوب ديالو اللي مازال ان شاء الله حتى هما نشاركهم معكم. اللي يا سلام، انا راه البنات راه باش تنخدم كنشارك معكم. راه الناس داروا مشاريع ما شاء الله، العيالات داروا مشاريع ديال الحسن اللي كيشوفوها عندي، حيت ما تنخبي حتى شي سر، كلشي تنعطيه. والنية ديالي هي اللي الحمد لله زادت بيا القدام، حيت قال ليه الحوانت مصفى والارزاق مختلفة، ما نحسد حتى شي واحد بغى يدير واحد الحرفة. انا نعطي النية ديالي وربي عاوني، وحق الله العظيم الى ربي عاوني. والدعوات كاينه اللي مسكينه مطلقه، كاينه اللي مسكينه مات ليها الراجل، كاينه اللي مسكينه راجلها ما خدامش مزيان، وعرفتوا الزمن والوقت بغى المراة تعاون راسها، بغى. شوفوا خواتاتي تبعوني على تقليدي، الا كنخبي عليكم شي سر ولا شي حاجة ما تنوريهاش لكم مكمل، الله يعطيني مصيبة واقسم لكم بالله. اللي كاين نقولوا لكم انا غير الدعوات ديالكم معايا راه كافياني. تصوروا انا في واحد المشكل كبير وما من الحمد لله ما حسيتش به، راه الدعوات ديالكم وصلوني الحمد لله. الله يعطيكم الخير. والنية ديالي راه حتى هي زوينة، شوفوا النية راه زوينة، حتى شي حاجة ما نخبيها عليكم. هادو ان شاء الله غادي ملي سالي اليوم بغي نعاودو في البلاد، غادي نعاودو معكم عاوتاني بالمقادير بكل شيء. ها انتم اخواتاتي هذا العشوب ديال الدومزوي كنت جيت، ها هما باقي ليا هنايا هاد شوية، وخفتو ما يكفانيش غنمشي للبلاد، يعني السيمانة الاولى غنكون مع الرحيل وتماره وهذا، خفت ما نساليش. اللهم ندي سلعتي كاملة باش الايامات الاولى نكون واخا عندي الخدمة ديال الرحيل غتكون اختي وتكون المراة يعاونوني، ولكن انا خدمتي راه ما غنحبسهاش، لحقاش الخدمة ديالي هي راه وليت مدمنه. علاش؟ ثقتكم فيا الحمد لله. ها هما. وبالنسبة للناس اللي كيطلبوا مني المخماريه راه كانت سالات ليا، لحق الصيف تيكونوا العريس الاعراس بزاف وتياخذوهم العروسات، وتبارك الله حتى اللي ماشي عروسه راه تاخذها، راه تمشي غير الحمام تنديرها كلشي كيقول خالتي حنان فين كتسكني، عطينا النمرة ديالك بغينا نجيو ناخذوها. كانت مشات لي، وهاد مؤخرا مع وليت كنمشي للبلاد وكنجيو ندي ولادي ونمشي، ما وجدتها الصراحة. دابا راه غنمسوا مع الخواتات، ما كاينه شي حاجة ما كايناش فيها، باقي ليا غير الحليب ما جبتوش من العيون، قلت ان شاء الله حتى العشية ونمشي نجيبو. شوفوا شحال ديال الروائح تبارك الله اللي كندير فيها، شوفوا تبارك الله شحال ديال الروائح ما شاء الله، ما كاينه شي ريحه ما كنديرهاش فيها ما شاء الله. شوفوا خواتات، ايوا تابعوا معايا ان شاء الله. غادي نحمر اللوز ونحمر الكاوكاو ونرجع معاكم. خواتاتي درت الطاوه الاولى ديال اللوز راه تحمرات ليا، ها هي خواتاتي، ها هي تحمرات. غنكملها هانتوما. غادي نحمر اللوز وكاوكاو والجنجلان مزيان تحميره بحال ديال سليلو ولا بحال ديال هادشي اللي كيدير اللحسه ولا، المهم خاصو يتحمر يكون شوية شاد باش ما يديرش لنا الوجع. شفتوا كاوكاو اللوز الا ما كانش محمر مزيان تيدير الوجع. القياس ها نتوما نوريكم بحالاش. راني درت طاوه الاخرى. ملي غادي نكمل غادي نتبع معكم. اي مازال سخون تبارك الله. يعني انا غنكمل داكشي كامل وغنوريه لكم وتمشيو معايا عند العطار. راني درت الطاوه الاخرى ديال اللوز. صافي غادي نكمل كاوكاو داكشي وندير. عرفتوا علاش؟ باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هانتوما البنات الطاوه الثالثة ديال اللوز، هاي الطاوه الثالثة. شوفوا التحمر اخواتاتي، هانتوما التحمر كيكون عادي، تكون محمر شوية باش ما يديرش لنا الوجع. اي حاجة غنديروا فيها هاد الكاوكاو هاد اللوز خصهم يكونوا محمرين شوية. هانتوما القياس ما عرفتش كيبان لكم باش ما يديرش لنا الوجع. هاد الطاوه الثالثة هانتوما، هذه الطاوه الثالثة. صافي ها هو اللوز كملتو الحمد لله. دابا غادي نبدا في كاوكاو. من بعد اخواتاتي درت الطاوه الثانية تاع الجنجلان. شوفوا تبارك الله. غادي ندير الطاوه الثالثة الحمد لله. ودابا خواتات الطاوه الثالثة سالات صافي الحمد لله. دابا غادي نمشي عند العطار. صافي هاد الطاوه الثالثة هي محمرة ما شاء الله. الثانية الجنجلان فيها 2 كيلو. صافي هاني ساليت التحمار ديالي. شوفوا البنات صافي الفران ديالي دابا غادي نطفيه. صافي راني غادي نمشي عند النجار. انا سطاني البني سطاتني في البلاد، كان عندي شي فرحه ويلي ويلي. غنمشي عند العطار وغادي نكون معكم ان شاء الله. شوفوا الطريقة ديال الطحين. ثم البنات احنا الحمد لله جينا باش نطحنوا الاملو. شوفوا خواتاتي ها يلاه البداية دابا. السي الحسن برزنا ولكن يسمح لينا. بالنسبة للقرفه خواتاتي راه حنا غنديروها مع العشوب باش يجي داكشي مخلط وعاطي النكهة ما شاء الله. كتعطي واحد النكهة زوينة هاد القرفه، ضروري ديروها في املو باش تعطيكم واحد النكهة مزيانه ما شاء الله، كيجي عنده ذوق زوين. ايوا السي الحسن يسمح لينا صافي. صراحة راه قلت لكم هاد العطار كاين في البلايه، راه شفتو لكم لحقا صراحة cliente ديالو لحقاش كيتعامل مزيان ما شاء الله. هانتوما خواتاتي دابا سالينا الطحين صافي. حنا غنديرو الزيت باش يخلط، والعسل قال لي راه هو الاخر. بسم الله. هاي الصراحة فيه الخدمة هكا باش ما نبرزطوش، غنخليه يخلط على خاطر. يعني كيبغي الخدمة. خواتاتي الحبابات، من بعد ما جيت من عند العطار، هانتوما الاملو ديالنا راه موجود ما شاء الله. هذا فيه كيلو الخواتات وهذا فيه نص كيلو. شوفوا الشكل النهائي ديالو. هذه نص كيلو القرعة، باش تقولوا لي حنان ما قلتيش لنا الاثمنه ولا شي حاجة. بالنسبة للاثمنه الخواتات، هذه كدير 1200 فيها نص كيلو، 1200 هادو ديال نص كيلو، وهذه 2400. ولكن راه املو صحي ما شاء الله، اللهم بارك، ما نحتاج كاع نعبر لكم. صحي ومقوي لوليداتنا، خصوصا دابا وقت المدرسة تبارك الله يفطروا به وكل شيء. هذا هو الشكل النهائي ديالنا تبارك الله، اللي خرج لي واحد الكمية ما شاء الله، اللهم بارك. الله يجعل ربي يزيد البركة ان شاء الله يا ربي. تبارك الله. شوفوا اخواتات، شوفوا على املو، يعني صحي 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 تبارك الله. ملي كيتفتح السطل يا سلام تبارك الله على ريحه فيه، يعني ريحه ديال القوام نيت صحي تبارك الله. ونتمنى تبارطاجيو لي هذا الفيديو وديروا لي كومونتيرات زوينين بحالكم الخواتات الحبابات، والكومونتيرات ديالكم تيزيدوا فيا واحد الطاقة ان شاء الله. ونشكركم بزاف بزاف بزاف، والله يحفظ لكم وليداتكم داخل المغرب وخارج المغرب، ومحي عليكم، وراني تنبغيكم بزاف بزاف بزاف. واللي بغات امنوا مرحبا بها، مرحبا وسهلا، راه تبارك الله مشروعه زوين زوين. وحتى اللي بغات دير شي مشروع بحال هكا راه ما شاء الله. الا بغيتو حتى ندير معكم كمية قليله، يعني بحال نص المقادير تقسموهم على النص. اللي ما قدرش دير هاد الكمية اللي كبيرة تبارك الله راه خرج ما شاء الله، مخرج رزقه ومخرج الفضل وراس المال، والحمد لله اللهم لك الحمد. ومحي عليكم وبالفضل ديالكم باش انا هكا، والله يكبر بكم ويجازيكم ويعطيكم كل ما تمنيتو في حياتكم. ما تنسونيش بكومونتيرات زوينين رجعوا فيا الحيوية. السلام عليكم.